الان ال bilan تاع وزارة الصحه، التقييم تاع الوضع الوبائي، ما يخرجش في خارطة باش نعرفوا المناطق الأكثر إصابة، وبالتالي حتى في سلوك المواطن. تعرف المواطنين فيهم فلاحة، فيهم تجار، فيهم تلامذة، فيهم طلبة، فيهم موظفين. يعني كي نخرج القائمة، الخارطة التونسية مع النسب بالجهة، يكون أفضل في الناحية الاتصالية. نسجل وان شاء الله في اقرب وقت نطلعوه. خاطر من الناحية الاتصاليه ناخذ احتياطي، ندخل منطقة معينه، نكون اكثر حيطه، اكثر احتراز من الاقتراب، من حتى ملامسه الاشياء. غدوه على الصباح في cellule de crise on va étudier معناها la possibilité. في cellule de crise. بربي دكتور، لو كان تشوف لنا حكاية ال 190 هذا، راهم برشا قاعدين يتشكيو، برشا تشكيات قاعدة توصل. فسر لنا مثالش دكتور، علاش ال 190 اليوم ما عادش يرجعوا على برشا حاجات. لا، شوف، ال 190 وقت اليوم نجم نصرح كون حسنا في ال taux de réponse، على خاطر parmi les indicateurs اللي نتبعوا فيه quotidiennement، اليوم نجاوبوا على فوق 70%. ايامات التالي كنا بعيد ياسر على الرقم هذا، donc هذاك معناها un des objectifs. ثم des mécanismes. علاش قل؟ علاش قل؟ في الموجه الاولى كان اكثر، افضل. في الموجه الاولى اش كانت؟ التوانسة كلها متحمسة والناس كلها volontaires والناس كلها ما عندها ما تعمل وعندها ما تعمل. في ال confinement عاد يمشي se confine في 190 خير ما في دار. اليوم واقع اخر ومعطيات اخر، وحتى بال contrat صعيب علينا باش نجيبوه. حتى كي quand je lui offre un contrat باش يجي يعاونني في contrat payé bien sûr. bien sûr. donc القدم n'ont pas été. والطالب يقرا على روحه. ممكن توا هو كانوا فيه برشا طلبه يقراوا، donc معناها معطيات اخرى اللي لازمنا نجاوبوا عليها. mais parmi les cibles نحن قاعدين نمشوا في حتى في حاجات اخرى في ال téléconseil voire téléconsultation. عندنا فريق اليوم يخدم. تقول لي 8000 ولا 10000 في دارهم، مش 8000 و 10000 ينجموا يعيطوا للطبيب يجيهم، وساعات يلقى روحه في ازمه. قاعدين نحطوا، on est en train de mettre en place une plateforme، ان شاء الله تحضر dans une dizaine de jours ان شاء الله، خاطر فيها حتى un aspect juridique، عندي الحق ولا لا. وانا كيف باش نحط en contact مع الطبيب، يندرى الطبيب il t'oriente ولا il te conseille ولا il te prescrit un médicament. donc هذا الكل قاعدين ندرسوا. À distance ça pose un problème. À distance ça pose un problème juridique. قاعدين ندرسوا مع شكون؟ مع الوخيان سي شوقي في المحافظة على المعطيات الشخصيه، مع ال conseil de l'ordre، مع شوقي قداس، مع ال comité d'éthique نتاعنا ومع المختصين، وعملنا برشا جلسات وقاعدين نتقدموا. entre guillemets نوعد التوانسة كونها sera opérationnelle grâce à des médecins volontaires ان شاء الله dans un maximum d'une quinzaine de jours. ما تاخذوهاش مني وعد صارم، اما نحاول. ان شاء الله.